يمي. وين؟ بالمجر، هذا المجر الثاني. يلا، هيك ما تطلعين، جيبي لي اياها. هسه خلينا نشوف النتيجة بعد ما مبين. هسه تجاوبي بعد ال بنات، بس تشوفون الفرق بين قبل شوية طلعت شلون هيك شعري مهوش. ماكو فرق. وشلون هسه بالمجر الثاني. شلون ماكو فرق؟ ما عندنا فرق. اكو بس مشط. لا، وين الفرق لعد؟ بس الزمي الشعر، شوفي. يجنن، عباك مسوية treatment. بس الزمي الشعر، شوفي. يجنن، عباك مسوية treatment. هسه جماعة، هذا ينعم ويحافظ على الشعر من حرارة الشسوار وينطي فد لمعة ويصفط الشعر. والله هيك كأنه عباك واحد مشسور ولام شعره مصفطة، هيك يرتبه. خبط. شعري اصلا يعني. الشعر كم مصبوغ ومتقصف شوي خشونه، صح؟ هو وهذا مصبوغ لازم بس يتعب. باعي. لازم. باعي، بدون ما يعني ما اتعب تمشيطه، بس باعي، تشوفون هي النتيجه. الحلو بيه انه النتيجة مالته فوريه، باعوا، ولا يحتاج اتعب بالتمشيط. لا مستحيل، يجنن. بنات، شنو رايكم؟ شنو رايكم؟ شنو رايكم بهاي النعومه اللي دا تشوفوها قدامكم وهذا السحر؟ لا مو طبيعي، يعني جديات اني حيل فرحانه. شكرا دافينيز، لانه يعني اغلبنا احنا 90 99% من البنات انه احنا نعاني من مشاكل كبيرة بالشعر والنتيجة ما تكون بهذه السرعه، يعني بصراحة ما تكون هيجي قوية هالقد يعني، ونرتاح نفسيا. يعني ايش قد حلو لما نستخدم شغله ونشتريها ونرتاح نفسيا اول ما نشوف نتيجه. هسه راح نخلي الموب curly. طبعا مثل ما قلت لكم انه حسب نوعية شعركم تاخذون الشغله. هذا بعد الحمام انا خليه، تقدرون تخلون اقل من هيك، بس انا شوية طماعه، اقل من هيك هو المفروض. باعوا هذا شنو يحافظ على النعومة، يحمي الشعر من حرارة الشسوار، من العوامل الخارجية. هسه راح تشوفون بعد شوي من ينشف شعري هم اصور لكم اياه ايش قد حلو الشعر وناعم وحيل حيل. مساء الخير، شلونكم؟ شو اخباركم؟ يا رب تكونوا بألف خير وصحة وعافية. حبيت اجيكم هيك تسجيل دخول مفاجئ. ما دا احب شكلي طبعا، من دا اضحك هواية لانه فعليا سمنانة هالفترة. هالمرة اعترف، اي سمنانة، يعني دا اخرب هواي، دا اكل هواي، يعني دا اخذ علاجات، والعلاجات تحتاج ان واحد ياكل على مود معدته تتقبل الادوية وهيجي، او يعني هي حجه حلوة انه واحد ياكل بيها وليها براحته، بس انه ان شاء الله بالايام الجاية ارجع التزم شوية، نقلل يعني سمنة. عموما شنو اخباركم؟ اذا تهتمون بصحتكم، ببشرتكم وبشعركم هاي الفترة، لو حامل الفضول انه تعرف طعمه ضقته طلع مور لسه مو مثلي، دير بالكم تورطون. خل ارجع اجيب القبل وارجع لكم.